حسب من فيديو جديد على لعبة Roblox. نلعب Roblox ب Beauty Girl Tycoon. هي صار عندي باب. يلا تمام. بدي كتير dropper ات انا، خليني اخذ. بدي اعمل claim gift، باقي دقيقة. حبيبتي انا شاطر، عندي هدايا هدايا، ماشي هدايا يصير معي انا هدايا. حسن استاذ محمد اليوم كان بده يصور معي فيديو عن شوكولاتة دبي. اقسم بالله العظيم كان جايبة معه حشات sticker، جايبة معه يا جماعة بس ما صورت. بدي حسن انا يمكن افتح قناة يا جماعة مع استاذي. رح اقدر افتح قناة انا وياك، شو رأيك؟ كم صاروا؟ 2000. Window. ايه صار عندي super dropper، صارت اقسم بالله صار عندي super dropper. خلص الجد. افتح الطابق الثاني ها. ايه هلا بنشوف. واذا المصحف رح افتحه، رح بجد رح افتحه. تمام. ايه افتح. ليك هذا يلي صار عندي دور من زمان. وين عندي اياه من زمان حبيبتي ماما. بعرف شو. ايه صار عندي claim gift، عندي صار عندي 105. باقي دقيقة بيصير عندي ال download. شو هدول الداي؟ صار عندي طابق ثاني. يصير احسن. نعم حسن قوم جيب لي، الله يوفقك بين ما تصير بمستواك please. اي رح اروح يا جماعة افتح واحد تاني super dropper. اي في طابق ثالث شايفينه هذاك اللي فوق. وينه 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 وينه؟ وين صرتي؟ مستواي؟ لا شايفينه هذاك اللي فوق ده اللي ملائكة اللي عندنا ملك ملكة ملك ملكات اللي بياخدونا عليه. في كتير أشياء رح أرسم هلا على بيوت العالم. Wow نشوف هاي قد صار معي 3000. 4000. وين 4 ثواني. صار معي 500. 10000. ايه صار معي 14000. Claim gift 5000. معي 6000 حبيبتي. 6 صار معي 19000 يا ذكرى. صار معي هلا 21. رح اروح افتح السوبر هاي dropper. 10. فتحت صار عندي 5 super dropper يا ذكرى. يجي صار معي 21، صار 25. المهم صار عندي أكثر منك أغراض. قديش صار معي؟ بالشوكة. لا كم super dropper عندي؟ Super dropper. Yes انت ما عندك لسه ولا واحد. ولا واحد. ما في. عندك بس 3. واي 4 واي 5. عارفة محمد قديش متقدم علي. يلا وهي السادس. انت قدمت أكثر شيء عليك كثير. هلا هلا بنشوف. صار عندي وين الطابق الثاني؟ المفروض ايه صح مو هيك. هلا صار عندي الطابق الثاني يا حبيبي. هلا حضرنا نكمل تحت. انا لسه فيني افتح dropper ات فوق. انا هيك عجبني skin ي يا جماعة، مو حلو skin ي بالله عليكم. لا حدا يجي يعطيني Robux. سبقتك. ماشي. عسلامة. ما لا يطلع لي دب، يطلع لي دب هلا مشان نروح فجر مخك. كان 10,000 مشان دب، يا أمة الله، 10,000 مشان دب. ما معي 10,000 هلا، حاسة معي 10. أبوك صار ما عندي 10. تنزيل حالك يا عمري. لإيش؟ خلصت الطابق التحتاني، هطلع لك. لا ما خلصت لسه في. خلصت الطابق. ما حيخلص. فتحوا لي gift 10، بعدين صندوق، بعدين 50,000. اسبقني. حجمع مصاري كتير كتير. أنا خالص طالع الطابق الثاني. هلا أنا نشوف مين اللي حيفتح الطابق الثالث. بس يصير معي 50,000 قول إن الله حق. أروح أجيب. حاول وقفة هون نجمع مصاري. ما معي ولا حبة الطابق الثالث. نشوف. يلا بينا يا حبيبي. ليه شباب هدول كلنا ليكي؟ بعرف بعرف. ليكي الطابق الأول. بعرف بعرف بعرف. طلعوني. طلعت على الطابق الثاني. أنا نزلوني، ما ضل معي مصاري. قريب. نعم قد صرت سجلت؟ ما بعرف. ضي معي هاي 17,000. ضل معي 3000. خلصت الطابق الأول. بدي دروبرات يا أنا والله، بدي دروبرات، بدي أطلع فوق dropper. حتى أسوي دروبرات. أول واحد. وهي فوق كمان. رح افتح الطابق الثالث عمو. ماشي. ضل معي 4000. خلونا ننزل لتحت. يلا ماشي يا حسن. تعرف كيف تعرف. هلا بدنا نضل عم نلعب فيها هيك للمسا. هاي هاي لا بدنا نلعب شو اسمه map البيوت، نتمسخر على العالم. هذا الشيء مثل تاع الملائكة. كل هو حمار. ياه صار معي 21 هيك. وهي الطابق الثالث فتحته. تحت أول dropper راح علي. بشوف الدولاب الدولاب الدولاب، ما بدي هاي. أنا معي 100 صار 10,000. وال claim gift يا حبيبي جاي يكسر راسك. طلع دولاب. شو هاي ال class اللي بصير؟ ايه طلع لي مصاري. شفت طلع. معقول هذا عم يمشي؟ هاي صندوق. امشوا بقى، شدوا حالكم شوي. طلع لي جوال. والله. كم صاروا؟ رح افتح تاني بروتر. ها وين وين؟ انا بدي موت حالي، ما حطلع. انا علقت. please اشتغلي بقى. الله يلعنك. عمو اشتغلي. السيارات عندي ما عم يشتغلوا. وأنا صاروا ينزلوا ببطء. وأنا يلا بسرعة بسرعة. يلا شدوا حيلنا شوي. افتح الدروبرات كلهم. هروح العب بالقلابة. تعال فوت اذا بدك على بيت. ما في لساكي بالطابق الثاني، افتحي لي الباب. ما راح افتح لك اياه، لا فشرت. ما ما راح افتحه. ماشي. متى؟ استنى. متى؟ بالله راح افتح. عشان الله شدوا حالكم، الله يوفقكم. طب شادين حيلك. اشتغلوا. هاي فتح لي لسه. هطلع كمل فوق انا مضل يجي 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 يا مول يجي. طلع طلع يجي. طلع يجي. نلعب بالقلابة. فتحت الطابق الثالث. هي تلفونك ولا ما؟ يطلع بالقلابة. طلعني طلعني طلعني. الطابق الثالث، الطابق الثالث. في وحدة استأجرت غرفة. تحتي الطابق لكن عم بطلع فوق. شدوا حيلكم. يلا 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 يلا. 50,000 على لعيونك يا ما شفرناك. هلا فينا نشتغل لإشباع. ما تعمل لي إياها هاي آلة المنطقة. لعن أمهم. 50,000 يا عم، 50. خلينا نطلع صوب الطابق الثالث. بلا تخبيص. أنا لا أنا. عمو عمو عمو. ما فهمت شو قصدهم يعني. عمو. اخ يا جماعة الله. شغل المكرونة. معك مصاري كتير؟ معي 4000. راح اطلع العب mode بيوت. اطلع يا جماعة، رح نلعب ب mode البيوت أخيرا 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 أخيرا. يا جماعة وين mode البيوت؟ وين؟ دور، خلك تنزل لتحت. هذا هو؟ أنه لا. يا جماعة في نيكي وفلود. هاد هاد map البيوت. أي واحد شلون شكله؟ هاد؟ Yes لا. وي. تعال ابعت لك اياها. تكفى دعمني. ها تبعتك اياها. بروكهافن بروكهافن بروكهافن. يا جماعة بعت لك اياها. يا جماعة بعت له اياها. حندخل هلا نلعب هي انا وياه انا وياه انا وياه انا وياه. بيسألونا ليه حبي فينا ليه حبيبي بس بس أمي عم يقرقرني حسن. طلع طلع جهز عم حاكي قلبي في كتابك الانجليزي. أمي اشتغلت عندك. مو هلا أمي عم نصور فيديو على اليوتيوب. أنا لهلا لحد هسه ما اشتغلت عندي، دحين اشتغلت. مثلك يسألوني عليك. يسألون شو اسمه ها؟ شو غير؟ ركرودري ركرودريل مدري ركرودريل جو. يا جماعة ما اشتغلتش عندي، اشتغلتش عندي. يسألوني عليك. حطلع وارجع فوت. يسأل رح اسبح انا. هاي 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 بحر، اسبح بالبحر. Welcome to available server. ايه ركبوني عمو، ركبني ركبوني لك ركبني عمو، ركبني ديركا ديركا لك قوم عمو. طيب رح بدي اتزحلق. طيب يا جماعة شفتوا لعبنا، وإذا عجبكم الفيديو ولهون وصلنا لنهاية الفيديو، وإذا عجبكم الفيديو معي، وإذا عجبكم الفيديو ما تنسوا like و subscribe. يلا bye.